J'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. تلاقاو اليوم في فيديو جديدة اللي راح تكون مشترياتي لفصل الخريف. راح نبارطاجي معكم الحوايج اللي وصلوني من le site Neo Chic، زائد نبارطاجي معكم الحوايج اللي درتهم جدد لفصل الخريف، la collection تاعي ماجدولين collection، parce que بزاف بنات منكم قالوا لي رانا نستناو في la collection تاع الخريف، حابين حوايج تاع الخريف. Donc اليوم راح نشارك معكم اول collection لفصل الخريف ان شاء الله. Sinon قبل ما نبدا في la vidéo بغيت برك نحكي معكم في موضوع صغير، نقطة صغيره، هي انه dernièrement ما كانش تفاعل في القناة كيما بكري. ما كومش تخلي لي في les commentaires تاعكم، ما كومش تخلي لي في les likes تاعكم، ما كومش تشجعوا فيا كيما بكري. كاين بنات يشجعوني ديما ديما ديما، نقول لهم شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، بصح التفاعل vraiment نقص في القناه. Donc ça m'empêche اني نصور une vidéo كيما دوكا جيت نصورها، وانا vraiment تفنينت نصورها، parce que على قد ما نتعب مع المونتاج فيديو وتصوير وكلش ما نلقاش ال retour اللي راني حباتو. Donc نطلب منكم طلب صغير انه تخليو لي les commentaires تاعكم، les likes تاعكم، تشاركوا قناتنا مع صحاباتكم وخواتاتكم، هكا باش تشجعوني اكثر انه نزيد وانه ما نخليش يوتيوب. Voilà، donc sinon شكرا لكم بزاف على كامل الدعم تاعكم، البنات اللي متبعيني هنا واللي متبعيني في انستغرام، ديما يخليو لي les messages تاعهم و les commentaires تاعهم، نقول لهم شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. نبداو tout de suite في la vidéo تاعنا بلا ما نطولوا، c'est parti. Sinon le site Neo Chic، c'est un site اللي معروف فيه حوايج les tendances، de qualité، حوايج des vêtements، des chaussures، des sacs pour les mamans، les enfants، les bébés، حوايج تاع la déco، فيه plusieurs catégories، وحوايجهم vraiment de qualité، parce que pas mal de fois دوكا نتعامل معاهم وحوايجهم الله يبارك de qualité. Voilà، donc نبدا نشارك معكم الحوايج اللي وصلوني من le site Neo Chic، après نبارطاجي معكم الحوايج تاع ماجدولين collection. Donc اول حاجة وصلتني من le site Neo Chic هي هاد la petite robe noire. Donc عندهم بزاف les articles تاع البنات ال voilées، البنات اللي يلبسوا الحجاب، حوايج محتشمين محترمين، surtout les robes. Donc هاد la robe وصلتني من عندهم جاية كيما هكا، noire simple، فيها من هنايا هكا و جاية من هنايا marqué هكا على la taille، وفيها هاد les volants، تجي طويلة noire simple، voilà، mais jolie. Donc فيها هكا هاد le détail هنايا على les poignets. انا يعجبني بزاف هاد le détail هكا في اللبسه، يعجبني، جاي cute mignon. Voilà، donc هاد la robe جاية هكا خفيفة vraiment، tissu تاعها خفيف، تاع الشتا، تاع الصيف plutôt، en même temps ماهيش transparente، ما تبينش، محترمه محتشمه. Voilà، donc عندهم بزاف حوايج هكا تاع بنات محترمين، تاع حجاب وكلش، يعجبوني vraiment les articles تاعهم. راح نخليها لكم الرابط تاعها تحت في صندوق الوصف ان شاء الله. Soon ندير لكم بها look book فاش تنسقوا غوب هكا سوداء simple. Le deuxième article اللي لحقني من عندهم هي هاد la petite jupe. Donc c'est une jupe trop trop mignonne، جاية هكا بالتول، مخدومة كامل بال tulle، franchement de qualité، tulle تاعها ماهوش cheap، voilà، ما يتكمش ما والو. جاية هكا شوية midi، فيها هكا من تحت une jupe اللي تجي opaque ما تبينش، وفوقها هاد tulle. Voilà، donc هاد la jupe هذيك كنت حاطتها في le site، كنت حاطتها طويلة. Juste un petit conseil، بنات، كي تشريو les sites chinois تولهوا، راكم تلقاو واحد الطابلو هكا، شوفوا فيه la taille، الطول، العرض تاع الحاجة تاع la pièce، كلش. تقدروا تلبسوها par exemple في عرضه هكا entre famille، ولا هكا juste مناسبة صغيرة مع une blouse par exemple كيما هاد la blouse كيما هكا. Voilà، يجيب les manches تاعها هكا bouffantes. Voilà، مع هاد la jupe vraiment تجي très très jolie هكا، تجي taille haute. Voilà، donc هذا le deuxième article اللي وصلني من عندهم، و كاين disponible في plusieurs couleurs. Sinon وصلني من عندهم واحد le sac، vraiment un coup de cœur، vraiment عجبني بزاف بزاف بزاف، وننصحكم بيه تكومونديوه. D'ailleurs شوفوا l'emballage، vraiment متقون هكا وما تخافوش على حوايجكم، très très bien emballé. Donc voilà، هاد l'article vraiment c'est un coup de cœur، اللي هو une pochette مخدومة كيما هكا، فيها même هي تول هكا من برا، فيها les détails هكا la broderie ب les fleurs. Voilà، شوفوا هاد les détails هنايا بال doré، vraiment un coup de cœur. Franchement هاد le sac، j'ai rien à dire. يتقفل بهاد la fermeture، un style bohème، un style romantique. Voilà، من داخل كيفاش تجي هكا en cuir، les détails هادو تاعها en cuir، هاي ليكم. Voilà، تبان très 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 jolie. تقدري تهزيها هكا clutch، sinon تقدري ديري لها la anse تاعها، vraiment trop classe. Voilà، vraiment trop trop classe، انا عجبتني بزاف بزاف. كومونديت عليهم هاد les mules aussi، même هادو la qualité تاعهم، la finition تاعهم، j'ai rien à dire، راح تشوفوها بعينيكم. شوفوا، trop mignon. باهيين. Donc voilà كيفاش يجيو ال talon تاعهم، جاي هكا carré، جاي هكا واحد la matière. شوفوا le détail تاع ال talon، جاي carré هكا، ومن هنايا يجيو هكا ب les noir et blanc هكا aspirine. Franchement, j'adore, j'adore la qualité تاعهم، la finition تاعهم، جايين ثقال. Donc on dirait pas من un site chinois, on dirait une marque internationale. Franchement, جايين باهيين، en même temps de très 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 bonne qualité. الحوايج اللي وصلوني من le site Neo Chic. وكنفوتو نبارطاجي معكم الحوايج اللي درتهم في la collection جديدة تاع الخريف في ماجدولين Collection. Alors اول حاجة درتها لكم في la collection تاع فصل الخريف ماجدولين Collection هو هاد la veste espèce de trench. Voilà، تجي كيما هكا، c'est une veste اللي جاية assez simple، فيها هكا ال col هنايا، col chemise هكا من هنايا، من هنا فيها هاد les pinces وفيها هاد les boutons هنايا، وتجي طويله، donc style حجاب. Voilà، طويلة style حجاب، و vraiment تجي super belle في اللبسه. دوكا هكا ما تفهموهاش très bien، mais في اللبسه vraiment تجي très très jolie. راح نحط لكم les photos تاعها ولا فيديو وكلش ملبوسه في انستغرام. البنات اللي ماهمش متبعيني، خلي لكم انستغرام تاعي والانستغرام تاع ماجدولين Collection تحت في صندوق الوصف. Voilà، donc تجي كيما هكا، trop trop belle هاد la veste. Le tissu تاعها جاي vraiment خفيف، في نفس الوقت تاع هاد la saison، في نفس الوقت جاي هكا spécial. Donc جاي imprimé كيما راكم تشوفوا، ماهوش simple، فيه هاد les détails هنايا، جاي imprimé و جاي خفيف. تقدروا تلبسوها من الايامات هادو حتى يبدا يبرد الحال ان شاء الله. وهذا c'est le deuxième modèle. Franchement، انا هذا عجبني بزاف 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 هذا ال modèle. Donc هذا c'est le deuxième modèle، même هو une veste هكا espèce de trench اللي تجي كيما هكا، même هي عندها col هنايا شوميز، ومن هنا les manches تاعها اللي فيهم هاد les détails اللي يجيو باهيين بزاف في اللبسه. فيهم هاد les rubans هنايا، وفيهم هادي هكا على ال poignet، هاد العفسة كيما اللي راني لابستها هنايا. Voilà، les manches تاعها يجيو bouffantes، من بعد يتهزوا هكا كي يتلبسوا، يجيو gonflées، وهكا فيها les boutons حتى للاخر même هي. Voilà، donc vraiment elle est très très jolie، هذا le modèle il est super. انا عجبني بزاف بزاف، surtout كي يتلبس. Même هو تقدروا تلبسوه مع des baskets Converse et tout، كيما تقدروا تلبسوه avec des talons مع ceinture هكا هنايا. Voilà، هكا هنايا les manches et tout مع هكا ceinture، vraiment يجي hyper joli. من اللورا كيفاش يجي كيما من القدام. Voilà، donc و même هو ال tissu تاعو جاي هكا imprimé، ماهوش simple. Voilà، راه يبان لكم très bien. Donc جاي هكا ال tissu تاعو imprimé. كيما قلت لكم، هادو يتلبسوا من الوقت هذا تاع دركا حتى يبدا يبرد شويه. في واحد l'ensemble اللي متكون من jupe اللي تجي hyper évasée مع واحد le haut. راح نخلي لكم la vidéo تاعو هنايا تشوفوه كيفاش جاي. هذاك aussi كان disponible ومازال disponible في la collection. Donc جاي jupe مع le haut تاعو، جاي style محترم تاع بنات متحجبات. La jupe تجي super large مع هذاك le haut. Voilà، donc هادو كامل تلقاوهم disponibles في ماجدولين Collection اللي هي la collection تاعي. Sinon بغيت نحكي معكم في بعض النقاط اللي ما فهموهمش بنات على la collection، ما فهموش كيفاش يكوموندي وكيفاش يديروا. اليوم راح نشرح لكم ثاني شوية كيفاش طريقه كيفاش تكوموندي وكيفاش تدفعوا الى اخره، parce que يجوني بزاف تساؤلات على هذا الموضوع. Bon، désolée les copines، كنت حتى روحي راني نصور في هذا المقطع، mais ما كنتش نصور فيه، donc درت خلفية هكا وراني نهضر معاكم، سجلت لكم الهضره. Donc كيفية الطلب والدفع والتسليم. Donc اذا حبيتوا un article، كونتاكتيوني sur انستغرام، نخليها لكم تحت في صندوق الوصف، سواء تاعي ولا تاع la collection. تقولوا لي l'article اللي عجبكم، la taille تاعكم، la couleur اللي راكم حابينها، le modèle وشي هو، انا نفوت لكم la commande. Ensuite الدفع كيفاش يكون؟ عن طريق CCP، والدفع يكون مسبق. Donc تروحوا la poste، يعطيكم ورقة تعمروا كامل les détails اللي فيها والمعلومات عليكم et tout. Après، une fois يتم تحويل المبلغ، تصوروا لي هذيك الورقة اللي يمدوها لكم. كي تصوروا لي هذيك الورقه، نبعث لكم la commande تاعكم عن طريق شركة التوصيل ياليدين، يوصلوا لكم سواء للمكتب سواء للمنزل، نتوما اللي تختاروا وين يوصلوا لكم. Voilà، donc les prix raisonnables، la livraison كانت لكامل les ولايه. Sinon، s'il te plaît البنات، كيما قلت لكم، j'espère تتفاعلوا معنا فيديو، تخليو لي les commentaires تاعكم، les likes تاعكم، وتشاركوا قناتي مع صحاباتكم هكا باش تكبر la famille تاعنا. و اللي ماهيش مشتركة نقول لكم مرحبا بكم، تنساوش تشتركوا في القناة وتبعوني في انستغرام، parce que ثما ديما ديما نخلي لكم الجديد ونخلي لكم الحوايج قبل ما نبارطاجيهم معكم هنايا في يوتيوب. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، تهلاو في la famille تاعكم وفي صحتكم، وديروا بالكم على رواحكم، ونتلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله. Bye bye.